استاذ انت ما تحكي؟ ايش تقرا؟ ما تقول لي ايش تقرا؟ هذا واحد من الشباب كاتل امه وابوه وجارح اخته واصابتها كلش خطيرة. وليش؟ يسألوه ليش، يقول لهم ما ادري ليش ايش سوى. ايش متعاطي؟ كريستال كان ما مطبوخ زين. النسب مال الخلطة مو صحيحة فمتحول زومبي. هذا الكريستال من ثاني جرعة يصير إدمان. ايش بيكم؟ الدراما على 1001، كل ليلة قصة.